السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه نتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم، اللي هي غنيه عن التعريف. يعني جميع النساء يطيبوها. اليوم بغيت نشارك معكم الوصفه ديالي طريقتي الخاصه، اللي هو الدجاج بالتغميره، الدجاج محمر بالتغميره. كنحتاجو في المقادير 4 ديال البصلات، كنحتاجو الربيع، كنحتاجو الثومه وجوج وريقات ديال سيدنا موسى. انا درت 6 ديال الفصيصات، كل واحد وكل وحده يعني فينا كتشوف على حسب المذاق ديالها، على حسب محبتها للثومه. درنا في العطريه سكينجبير، معلقه الملحه، معلقه الابزار، معلقه ديال الخرقوم، ومعلقه كذلك ديال السكينجبير راني قلته في الاول، والضامه ديال الزعفران شعره، حيت انا ما كيتوفرش عندي الزعفران شعره، درت الضامه. كنحتاجو الحامض مصير، كنحتاجو الزيتون بلا عظم، هادو هما المقادير اللي كنحتاجو. ودابا غادي نمروا ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. دابا البنات غادي ندير الزيت كيبقى اختياري، انا ما كنبغيش يدام بزاف باش تجيني المرقه خفيفه. دابا غادي نشرمل الدجاجه في البانيو. تندير الربيع، تندير الملحه ديالي، كندير سكينجبير، كندير الخرقوم والابزار. هانتوما البنات راه كل وحده كتبقى طريقتها، كنتمنى من الله تعجبكم الطريقه ديالي. شرملنا الدجاجه، كنضيف لها هاد الضامه، كنضيف لها الضامه ديال الزعفران شعره. انا قلت لكم البنات ما متوفرش عندي الزعفران شعره، باش تنخليها في شرمولتها واحد نص ساعه تشربها مزيان باش تيجي بنين، كيجي رائع البنات. ان شاء الله غادي تجربوا الطريقه وتردوا عليا ان شاء الله. من بعد ما شلطنا البصله كندير نصف الكميه في الطاوه، والنصف الاخر تنخليه حتى كتقرب الدجاجه طيب لي، عاد كنزيدو بعد ما خليت الدجاجه ارتاحت شربت الشرموله. غادي نديرها دابا تقلى. درت البصله نص الكميه البنات، نضيف الثومه، درنا البنات نصف الكميه ديال البصله، يعني كانوا عندي 4 تقريبا، درت 2 وخليت 2 كنخليهم حتى كتقرب الدجاجه طيب ليا. ملي طيب لي نص طيبه عاد كنديرها باش كندغمر التغميره مزيان باش تجيني التغميره زوينه. كنضيف الثومه، كنضيف ورق سيدنا موسى، هاي اللي البنه فقط البنات. كنزيدها 2 طريفات ديال الحامض مصير باش يطلقوا البنه في الطياب. دابا غادي نشعل على الدجاجه تقلالي. بالنسبه للبنات الزيت اللي درت في الاول راه درتو مع شرموله باش شرملت فيه الدجاجه، ودابا غادي نضيف الزيت فين غادي تقلالي الدجاجه. والزيت كيبقى اختياري البنات على حسب كل وحده وشنو كي كتبغي، وسيرتو التغميره كتبغي زويته كتبغي الزيت. دابا هي دي كتقلى، من بعد ما تقلات ليا كنشرب نحرك. هانتوما البنات كما كتشوفوا كنضيف داك الكميه ديال البصله اللي خليت. كنضيف البصله اللي خليت، كندير المريقه، تندير الماء على حسب. على حسب الوقت اللي غادي طيب فيه. تنحرك مزيان
وتنقفل الكوكوط، كنخلي الدجاجه طيب على خاطرها. البنات كما تنكررها لكم دائما تنقفل الكوكوط كنخليها حتى كتطلع ليا التنفيسه حتى ندير الصفاره. قدر الله كنطلبوا ربي السلامه، كنطلبوا ربي السلامه، الله يحفظ السلامه. حتى كنشوف التنفيسه عاد كندير الصفاره. من بعد ما تقلات الطنجره حلينا عليها، ها هي دابا غادي نهزوها، غادي ندهنها بزبيده وشويه ديال الزعفران. اللي عنده سمينه يقد يدهنها بسمينه، ندخلها للفران تحمر وعاد ندغمر المريقه. تندهنوا لاطه بالزبده باش ما تلصقناش الدجاجه. شويه ديال الزبده مع شويه ديال لاموطارد مع الزعفران، دامه ديال الزعفران شعره. كندهن الدجاجه باش ندخلها للفران، كنحاول عليها، كنحاول ما امكن باش ما تقسم لي شاي، حيت علاش طابت دابا بزاف. حاولوا نتوما اللي ما بغاهاش طيب بزاف تبقى خابطه في راسها كان احسن. ما دهنتها غادي ندخلها دابا للفران. من بعد ما دهنت الدجاجه دخلتها للفران، كنت شاعلاها البنات باش تسخن. وبالنسبه للفران كيبقى اختياري، اللي كتبغي تدخلو للفران تدخلو للفران تدخلها للفران، واللي بغات تقلي في الزيت تقلي في الزيت. انا كنفضل الفران باش تجي ناشفه. درتها تحت درجه حراره 180 درجه، وبالنسبه للوقت درتها تقريبا 20 دقيقه. هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا. كنتمنى من عند الله ان شاء الله الرحمن الرحيم ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتردوا عليا. شهيه طيبه